بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أعزائي طلاب الخامس الإحيائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا لهذا اليوم جهاز الدوران في الأسماك، الدورة الدموية في البرمائيات ومعظم الزواحف، والدورة الدموية في التماسيح والطيور والثدييات. التعليمية لهذا اليوم، النواتج التعليمية لهذا اليوم، حيث يتوقع من الطالب بعد نهاية الدرس أن يكون قادرا على أن يتعرف على جهاز الدوران في الأسماك، يشرح الدورة الدموية في البرمائيات ومعظم الزواحف، يفهم الدورة الدموية في التماسيح والطيور والثدييات. أعزائي الطلاب، النقل في الفقريات اللي تملك جهاز دوران وتكون أكثر تقدما من الكائنات اللي أخذناها في الدرس السابق. هذه الكائنات متمثلة، هذه الفقريات متمثلة بداية بالأسماك. جهاز الدوران بالأسماك، مما يتألف القلب في الأسماك عدة رئوية منها. القلب واضح أمامكم بالصورة، يتألف من أذين غشائي مفرد وبطين عضلي مفرد، ويساعدهما جيب وريدي أسفل الأذين ومخروط شرياني أعلى البطين. إذن بطين عضلي مفرد سميك يرتبط به مخروط شرياني مثل ما تلاحظون بالصورة، وأذين غشائي مفرد رقيق يرتبط به جيب وريدي. واضح ما نوع الدورة الدموية في الأسماك؟ احنا سبق وأن درسنا الدورة الدموية في الأسماك في مرحلة الرابع العلمي، فعندكم اطلاع على الدورة الدموية، وقلنا انه الدورة الدموية في الأسماك تكون مفردة، لأن الدم يمر بالقلب مرة واحدة، والأسماك مثل ما تعرفون أن عدة رئوية لا تمتلك رئة، لذلك تكون الدورة الدموية مغلقة ومفردة. كيف تتم هذه الدورة؟ وأمامكم صورة على يسار الشاشة توضح. يضخ القلب الدم إلى الخياشيم، وطبعا الدم اللي يوصل للخياشيم يكون غير مؤكسج، حيث يتأكسد يعني يصبح على الدم، أو الدم يكون حاوي على الأكسجين عند الخياشيم، فعند الخياشيم يحصل التبادل الغازي، يتأكسج الدم هناك، ثم يندفع إلى الأبهر الظهري لكي يتوزع على أعضاء الجسم، ينتقل بعد ذلك إلى الأبهر الظهري، وواضح أمامكم هذا بالتأشير على الأبهر، ومن ثم ينتقل خلال شبكة من الأوعية الدموية ليعود مرة أخرى عبر الأوردة إلى القلب. واضح، والدورة الدموية موضحة لكم على يسار الشاشة. الدورة الدموية في البرمائيات ومعظم الزواحف. ما نوع الدورة الدموية في البرمائيات ومعظم الزواحف؟ هنا بدأت الكائنات أو الفقريات تنتقل من الحياة المائية إلى الحياة البرية، وبدأت الرئات بالنشأة كأعضاء تنفس، وهذه أخذناها في مادة الكورس الأول، وضحنا لكم إياها داخل الصف. أيضا قلنا لكم أنه الكائنات الفقرية بدأت تتطور نتيجة أنه تبحث على بيئات أخرى لكي تنمو وبحثا عن الغذاء، فبدت تنتقل إلى اليابسة وبدأ جسمها يتطور، طبعا مو بيوم بيومين، لملايين السنين.
الدورة الدموية تكون في هذه البرمائيات ومعظم الزواحف مزدوجة لأن ظهرت الرئة. أعزائي الطلاب، ما المقصود بالدورة الدموية المزدوجة؟ الدورة الدموية المزدوجة يعني ذلك أن هنالك دورتان في جسم الكائن الحي. أولا دورة جهازية لها مضخة تزود شبكة الشعيرات الدموية في أنسجة الأعضاء بالدم المؤكسج، ودورة رئوية حيث ترسل مضختها الدم غير المؤكسج إلى الرئتين، وهذا يتطلب أن يصبح القلب في البرمائيات ومعظم الزواحف عدد تماسيح أذينان وبطين مفرد. عزيزي الطالب، لاحظ الرسم اللي أمامك على الجانب الأيسر، تلاحظ أن هنالك أذينين وبطين واحد، وهنالك 3 ألوان، حيث اعتد أنت أن ترى اللون الأزرق والأحمر، وهنا مضاف إلى اللون الأزرق والأحمر لون بنفسجي. هذا يعني أن الدم في البرمائيات في قلب البرمائيات سوف يختلط الدم المؤكسج الذي يحمل الO2 مع الدم غير المؤكسج والذي يحمل الCO2، فبالتالي في البطين، فبالتالي راح ينتج عنا أنه كمية الأكسجين اللي توصل لأنسجة وأعضاء الجسم قليلة، فيعوض عنها البرمائيات وخصوصا الضفدع بالتنفس الجلدي. لذلك تلاحظون أن هنالك بالضفدع، ودرسناه سابقا، أنه يتنفس تنفس رئوي وتنفس جلدي وكذلك تنفس عن طريق بطانة الفم لتعويض النقص بالأكسجين، لأن القلب مالته يتكون من 3 مخادع. الآن الدورة الدموية في التماسيح والطيور والثدييات. ما نوع التغير الكبير في خطة الجهاز الدوري في الفقريات الذي رفع من كفاءة أجهزتها الدورية؟ شنو التغيير اللي طرأ على الجهاز أو الأجهزة الدورية في الفقريات، حيث انقسم القلب في التماسيح والطيور والثدييات إلى نصفين، أيمن وأيسر، بواسطة حواجز. إذن هنا القلب انقسم إلى نصفين بواسطة حواجز، وهذه الحواجز أيضا محاطة بأغشية راح نجي ندرسها في دروس أخرى، حيث يتألف الجانب الأيمن من القلب من أذين أيمن وبطين أيمن، وكذا هو الحال في الجانب الأيسر، مكون من أذين أيسر وبطين أيسر. وتدرستوا القلب في الفقريات المتقدمة ومنها الإنسان في مرحلة الثالث المتوسط. ما نوع الدورة الدموية في التماسيح والطيور والثدييات؟ هذه طبعا أيضا الرسم أمامكم، تقدرون تلاحظون أو تنظر على الرسم أثناء ما أشرح. الدورة الدموية مزدوجة. كيف تحدث؟ يدخل الدم الوريدي القادم من أنحاء الجسم إلى الجانب الأيمن من القلب، ثم يضخ إلى الرئتين ليتم تبادل الغازات، ويعود الدم المؤكسج إلى الجانب الأيسر من القلب الذي يضخه إلى أنحاء الجسم عبر الشريان الأبهر. هذا واضح. الدورة الدموية احنا دارسيها سابقا وسهلة جدا. عرف كل من الدورة الدموية الصغرى والدورة الدموية الكبرى الجهازية. بالمناسبة الدورة الدموية الصغرى طبعا اكتشفت من قبل العالم العربي ابن النفيس، والكبرى من قبل العالم الإنجليزي ويليام هارفي. الدورة الدموية الصغرى دورة الدم التي تبدأ من الجانب الأيمن من القلب ثم إلى الرئتين وتنتهي في الجانب الأيسر من القلب.
أما الدورة الدموية الجهازية أو الكبرى تبدأ من الجانب الأيسر للقلب ثم لأنحاء الجسم وتنتهي بالجانب الأيمن من القلب. التقويم عزيزي الطالب، قارن بين جهاز الدوران في الأسماك والدورة الدموية في البرمائيات ومعظم الزواحف. أتمنى أن تعمل مقارنة بين الدورة الدموية في الأسماك وفي البرمائيات ومعظم الزواحف بنقطتين فقط. عرف الدورة الدموية الصغرى. الواجب البيتي من القلب في الإنسان إلى الشرايين والأوردة. شكرا لحسن الإصغاء والمتابعة، نلتقيكم بدروس أخرى بإذن الله.